السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أعزائي أصدقائي متابعيني محبيني أينما كنتم. شلونكم أغاتي؟ شلون صحتكم؟ بطانيات درجة أولى، نفرين ونفر موجودة إلا اشرد. شوفوا عيني، ب17.5 فقط، ب17.5 فقط. شلونها؟ عنواننا مثبت بالصفحة على اليوتيوب ان شاء الله موجود، وعلى الحمزاوي للبالات. شوفوا عيني، ها عيني، الوان كلش حلوة ولطيفة وجميلة، وعندنا غيرهن، بس هاي سويت لكم فيديو على مود شني يصير عندكم علم. تمام؟ اي والله بعد ما اقدر، سرمد تعبت والله. اعزائي اصدقائي متابعيني محبيني اينما كنتوا، الى اللقاء مع ابو دعاء.